ناه سحابة صيف معتم، رائحة التبغ انكفأت، والأرض تصير كتاب الشعر، يتقدم ثغر سكير، ينهدم السأم المعلن في العينين، يتقصى أخبار القادم من زوبعة النهدين، ينسكب العطر مضيئا عاصمة الحب. والآن مع النجف مرة أخرى ممثلة بالشاعر مصطفى أحمد، فأهلا به. أسعد الله مساءكم بكل خير وعافية أيها الأحبة. أيقنت أن الحب يقتل صاحبه، كالسم في الأحشاء يجعل شاربه، فشربت كأس الحب محض إرادتي، فالذنب ذنبي أن أذوق مصائبه. أي ورد خدها وهو ري، وشفاها طعمها عسلي، وقوام يانع غصن بان، زاد عشقي فالهوى علوي، ألف آه فتتت نبض قلبي، فبلاني حبها يا علي. وإلى حبيبة الأزلية اللغة العربية، حسناء سيدة اللغات حبيبتي، بحروفها رسم الجمال ويكتب، في حسنها هام الفؤاد وأعين تتأمل الشكل البديع وتعجب. يا من لك شرف يزيدك رفعة، بحروفك النص الكريم مذهب، جزرية أنت ومن نطقوا بك، قوم كرام علمهم لا ينضب، وتفرعت فيك العلوم مدارس كوفية بصرية تتشعب، ولك على كل اللغات محاسن، فكلام قومك يا حبيبة يعرب، وبحرفك نظم القريض قصائدا، فالشعر ابنك يا جميلة ينسب. وأتت تعاتبني وتشكو حالها، والدمع منها ساخن يتصبب، قالت بأن الناطقين تمردوا، لحنوا الكلام وها أنا أتعذب، لولا كلام الله في مثبت لبقيت أطعن يا حبيب وأسلب. قبلتها ومسحت دمع عيونها، والنار في قلبي تزيد وتلهب، خاطبتها واستبشرت من قولتي، إنا لها ولد كرام نجب، في الكوفة الحمراء أحيوا أمرها، فهي الأميرة غيرها ما نصبوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.